ضجات الساعة كانت في ودني تن تن زي سامع نبضات القلب بالظبط. كنت على السرير مش قادر أقوم، وكنت حاسة إن الزمن كله متوقف من حولي، وصوت السرير عمال يزيق كأنه بيشكي من الخشب اللي قدم، كأنه بيشكي من الخشب القديم. في اللحظة دي افتكرت صوت أبويا وهو بيتكلم على تغيير السرير، وهو بيقول احنا لازم نغير السرير ده يا ام محمد، ما مش معقول يعني البت كل يوم تصحى رقبتها ملوح. لكن في الوقت ده كنا بنصلحوا الأوضة، كانت زي أوضة للخردة كده في الشقة، فالظروف ما كانتش تسمح يعني اللي نجيب سرير تاني، ولا الوقت المادي كان ينفع اللي احنا نغير السرير ده. في الوقت ده حسيت بظل شيء ضخم داخل الأوضة. الظل ده كان عمال يصغر لحد ما تلاشى تقريبا خالص، ولحظة تلاشى الكائن ده حسيت بحاجة بتلمسني من صابع رجلي الصغير لحد وشي كده، وبدأت أخاف وأسمي الله في سري. حاولت أتحرك من مكاني وأخد أي رد فعل أو حتى أسأل مين ده، لكن جسمي كان متكتف تمام، ولا أنا قادر أنطق ولا أتحرك. الشيء الغريب ده كان مكتفني ومش قادر أفتح حنكي ولا أتكلم. وبعد ما بدأ يلمس رجلي ووشي بدأ يطلع على السرير. وقتها كنت حاسة إن السرير بدأ يتقل من الحمل الزايد على السرير. ما هو أصلا مش مستحملنا لوحدي، هيستحمل شخص تاني، ولكن مش هو ده المهم الشيء ده بدأ يطلع على جسمي وتحديدا على الرئة بتاعتي. حسيت بإحساس كأني بسلم بالوعي، فقدت الوعي بمعنى أصح، وزي ما بيقولوا كده حسيت بالدنيا بتلف بيا وشايفاها، بس عقلي في مكان تاني خالص، عقلي متكتف زي جسمي بالظبط. حاولت أصرخ أو أعمل أي حاجة ولكن كنت مغيبة تماما. الموضوع ده فضل حوالي 3 دقايق تقريبا، وكل حاجة رجعت لطبيعتها مرة أخرى، وقدرت أخد نفسي وأتحرك من تاني. بعدها قمت على الساعة 10 الصبح، فخدت طريقي للصالة وسلمت على أبويا وأمي، وأول ما شافوني ابتسموا ابتسامات، وبالذات من أبويا فقال لي يا حبيبتي عاوزك تجهزي النهاردة، تجهزي نفسك النهاردة كده عشان العريس اللي هيجي ياخدك من جاي النهاردة. ابتسمت ابتسامة مصطنعة كده وأنا بقول له، قلت له حاضر يا بابا، أنا بعمل كل ده عشان أرضيك، مع إني أنا مش عارفة مين ده ولا أعرفه من أصله. لقيت ماما دخلت في نص الحوار كده وقالت لي هتعرفيه يا حبيبتي، ما هي فترة الخطوبة دي معمولة عشان تعرفوا بعض أكتر، ومين ده حتى اسأل أبوك أما جيت تقدم لي، ما كنتش أعرفه، ودلوقتي زي ما انت شايفة هو معرفش أعمل حاجة من غيره ومن غير ما أخد رأيه. رديت عليها وقلت لها حاضر يا ماما، عينيا والله أنا بعمل كل ده عشان أرضيكوا أصلا. المهم فين الواد محمد؟ لقيت ماما بترد عليا وهي متعصبة مني أهو جوه مرمي في الأوضة نايم زي السطيح. فضلت أصحي فيه مرضيش يصحى، والنبي يا بنتي يا سنتي قومي صحيه عشان ياكل حاجة، ده ما كلش حاجة من امبارح. رديت عليها قلت لها حاضر يا ماما. بعد ما رحت على أوضة أخويا وعلى غير العادة لقيت الباب مقفول، فقربت أكتر من الباب وكان لسه هخبط فلقيت صوت أنين طالع من الأوضة. من غير حتى ما خبط لقيت الباب اتفتح ودخلت. وقتها كان صوت الأنين اختفى خالص، ولقيت منظر مرعب في الأوضة كانت مظلمة تماما، حتى الشبابيك كانت مقفولة، وأي مصدر هواء أو ضوء تقريبا مقفول، والسرير كان فاضي. فمن الخضة ناديت على أحمد بصوت مذعور، انت فين يا أحمد؟ وبعدها صوت الأنين رجع تاني، فمشيت ورا الصوت بخطوات هادية كده وبحذر شديد من اللي ممكن أشوفه لغاية ما وصلت للاتجاه التاني من السرير. كان أحمد قاعد على الأرض مكتوم زي الكورة وراسه محنية، فبكل تلقائية قربت منه كده وحطيت ايدي على كتفه وأنا بقول له مالك يا حبيبي، في حد مضايقك؟ ولكن ما كانش بيرد علي ولا حتى كان راضي يرفع راسه ويرد علي. فتعصبت جدا من طريقته وقلت له بص لي يا أحمد وقول لي مالك، ولكن برضه ما ردش ولا رد أي فعل نهائي. فحاولت هدي نفسي واتكلمت تاني بهدوء، شدته وقومته، طب مالك فيك ايه؟ مش انا اختك حبيبتك؟ بصلي يلا. رد عليا وهو بصوته متغير، وهو حتى بنفسه ووضعته قعدته وقال لي اطلعي بره. في اللحظة دي ما قدرتش امسك نفسي عنه وقلت له انت قليل الادب، وانا هنادي وماما تشوف صرفة معاك. فقمت وانا منفعل اتجاه الباب، وفي اللحظة دي قال لي بصوت الطبيعي، لقيته بيقول لي مش انت اللي تطلعي بره يا سندس، انا عاوز هي اللي تطلع بره.
لفيت ظهري مرة تانية ليه وقلت له أحمد. وقتها أحمد كان واقف على السرير وكانت عينيه بيضة تماما وكان رافع ايديه لفوق. في اللحظة دي الباب اترزع ورايا، وأحمد أو المسخ اللي قدامي ده صوته اتغير تماما. أنا هطلع بس بمزاجي يعني هاجي تاني. بعدها أحمد وقع على السرير وشبه أغمى عليه. بعدها مسكت المية واللي على المكتب بتاعه وبدأت أرش على وشه لحد ما بدأ يفوق. وأول ما فاق سألته إيه اللي حصل؟ فقال لي أنا كنت نايم في الأوضة عادي لحد ما لقيت صوت حاجة جت في دماغي كده، فقمت أشرب. ولكن قبل ما أوصل للمكتب لقيت حاجة مكتومة مقيداني من أطراف الأوضة. كان طفل صغير، لا كانت طفلة صغيرة بشرتها سودة تماما وعينها كانت حمرة. كانت عمالة تقول في كلام غريب أنا مش فاهم، زي دي أوضتي، دي بيتنا، هنيجوا هنا تاني، كلام زي ده يعني. كنت خايف جدا وقتها وما كنتش عارف أعمل إيه غير اللي أنا فضلت أصرخ ونادي عليكم، بس محدش فيكم رد عليا ولا سمعني. أتاري كان صوتي مكتوم ومش عارف أنطق بأي حاجة، فحاولت أتحرك ما قدرتش لغاية ما الشيطانة دي الصغيرة اخترقتني. ودي كانت آخر حاجة فاكرها. أنا مش فاكر أي حاجة تانية، بس أنا خايف أشوفها تاني يا سندس، أنا خايف منها أوي. أحمد كان عنده 14 سنة ولكن زي الطفل الصغير وقتها، والمعروف إن أحمد ما بيخافش من أي حاجة، ولكن كان شكله مرعب. وده اللي أكده لنا اللي هو شافه ده حقيقة، وإن في حاجة غلط من ساعة ما صحي من النوم أو من ساعة ما شاف الجاسوس. ولغاية لحد ما شافه أحمد وقتها اتخض أحمد وهديته لغاية ما هدي لغاية ما دخلت ماما علينا الأوضة وقالت لي إيه الحب ده كله؟ بتودعي عشان العريس اللي جاي النهاردة ولا إيه؟ بعدها أحمد مسح دموعه فطبطبت عليه وكنا بقول له محصلش حاجة. وقبل ما أحمد ينطق بأي حاجة ويقول أي حاجة رديت عليه. ماما كانت بتهزر وقلت لها دايما كنا بنحب اللحظات السعيدة دي ونفسنا نبقوا مع بعض. وخدت في موضوع تاني إيه الموضوع، فماما ضحكت وقالت طيب يلا قوموا بقى الضيوف زمانهم جايين في السكة. وبعدها هم مشيت، فقمت لأحمد وأنا مبتسمة وما تقلقش يا حبيبي إن شاء الله كل حاجة هتبقى كويس، دي كابوس ومفيش حاجة، إحنا هنخاف ولا إيه؟ ارجل كده واجمل. بعدها سبت ومشيت عشان أجهز نفسي مع إن أنا عارفة ده مش كابوس وفي حاجة مش مظبوطة من الصبح. ما مش معقول اللي حصل لي وحصل له ده صدفة يعني. بس الصراحة كنت اتلهيت في تجهيز نفسي عشان أطلع بأجمل شكل وأجمل عروسة. وده مش عشان والله كنت عشان اللي انا راضية يعني، انا كنت الهدف كله اللي انا ارضى ابويا، لكن كان عليا انا ما بحبش موضوع جواز الصالونات ده من اساسه. لبست وخلصت وكانت والساعة وقتها 7 و7 ده موعد الضيوف، يعني الضيوف هيوصلوا على وصول. واول ما الساعة دقت 7 بالظبط الباب خبط فقلت لنفسي ايه الضيوف اللي جايين في الميعاد المظبوط بالثانية والميعاد ده. فكنت لسه هتحرك ناحية الباب عشان افتح الباب لقيت امي بتشدني كده من ايدي بعنف بشكل غريب. رايحة فين انت دلوقتي؟ كان على وشي علامات استفهام كتير. فقلت لها رايحة افتح الباب يا ماما. يعني هكون رايحة فين؟ تفتح الباب بتاع ايه انت؟ خش جوه جهزي نفسك لحد ما يجوا واول ما نادى عليك تطلعي. قلت لها نفتح الباب. وبعدين ابويا اتدخل في الموقف وقال طب ايه يا نعيمة هتفضلي تتخانقي مع البت كده وتسيبي جرس الباب بيرن؟ انا هروح افتح الباب وانت يا سندس خش جوه المطبخ جهزي حاجة للناس. فرديت عليه وقلت له حاضر يا بابا. باستسلام تام وتعجب خدت بعض ودخلت المطبخ. وقتها بابا كان فاتح الباب والضيوف دخلوا وكان وراهم كنت انا ورا الستارة بتاعة المطبخ كده عشان اشوف العريس. كان لابس بدلة قديمة كانت متعلقة من سنين كتير، يعني شكله مقبول نسبيا. شعره مش شعر ناعم قوي يعني وعينه واسعة، بس البدلة اللي كان لابسها كانت غريبة قوي، غريب جدا، غير ابوه بقى، غير بتاعة ابوه وامه كانت قصيرة قوي وابوه كان تقريبا يجي مترين. ده غير بقى بنتهم الصغيرة اللي كانت معاهم وكانت شكلها غريب جدا، كانت لابسة فستان غريب وده خلاني استغرب من العيلة دي كلها.
وكبرت دماغي ان ده مستحيل ارتبط بانسان بالشكل ده. وبعدها قعدوا وبابا رحب بيهم وماما وقعدوا معاهم وبدأوا يتكلموا شوية لغاية ما الراجل ابو العريس ده اتكلم صوت التخين وقال امال فين العروسة يا استاذ؟ فوقتها ماما ابتسمت وقالت له طبعا طبعا تعالي يا عروسة. وبعد ما خدت الصينية وطلعت بره، واول ما خرجت بالصينية لقيت ابو العريس بيقول جميلة البت دي. لقيت ماما بعفوية بتقول بسم الله ما شاء الله. واول ما ماما قالت كده لقيت والد العريس وكان بيبصلها برعب. فما عدت الموقف بابتسامة صفرة، وكان وقتها القعدة متوترة جدا، ما كنتش مرتاح وقتها. كان كل الكلام رايح ناحية أمور آثار والزمن الجميل، لغاية ما في نص الحوار كده لقيت والد العريس قال كلمة استغربتها جدا. ساعات بنقابل حاجات ملناش دعوة بها وبندور ورا حاجات ما تخصناش زي اللي بيدور على موضوع الآثار. بعدها لقيت أبويا بلع ريقه وشرب مية وغير الموضوع وقال مش تقومي بقى يا بنت تحط لنا الأكل، الناس هتفكرنا مش صحاب كرم. قمت حطيت الأكل وأكلنا وخلصنا وكل حاجة، بس وقتها لاحظت إن كل ده واحمد ما كانش موجود معانا. قمت عشان اشوفه بس لكن ماما بصيت لي بصه كده عصبيه، لما لقيتني قمت وسبت الضيوف فقعدت تاني. فضلنا نتبادلوا النظرات والابتسامات، ولكن الراجل الغريب والد العريس لقيته كل شويه بيجيب سيره دهب وحاجات غريبه كده وانا مش فاهماه. وابويا كان قاعد متوتر جدا ومش عارف يرد ويقول ايه، فيغير الموضوع. القعدة خلصت والضيوف مشيوا، وأول ما مشيوا لقيت بابا بيقول أنا مش موافق على الجوازة دي، دول ناس غريبة، وأنا لما أروح الشغل الصبح بكرة هشوف صرفة مع معتز اللي بعت لي العريس الغريب ده، دول مش بشر أصلا. وقتها أنا كنت فرحانة جدا بس في نفس الوقت مستغربة، ما نطقتش ولا بحرف حاجة لحد ما أمي اتكلمت وقالت، وأنا برضو كان قلبي مقبوض، ما كنتش مرتاحة للناس دي خالص ولا نظراتها، ما كنتش مرتاحة لهم خالص. ضحكت في وشهم وقلت لهم يا أخيرا اقتنعتم، ده احنا نعمل فرح بقى. أنا ما كنتش موافق عليه برضو. فضلناها سيرة وكل واحد دخل أوضته، وأنا كنت فرحانة طايرة من الفرح. كنت نسيت أحمد خالص فنمت، وأول ما صحيت من النوم صحيت على صوت أحمد بيرن في دماغي، وأول ما شفته اتخضيت من شكله ومنظره المرعب. كانت عينيه بيضة تماما وكان باصص له مبتسم وهو بيقول الأوضة. قمت مخضوضة وفضلت أسمي الله في سري. وبعدها أحمد وقع على الأرض وكان زي اللي مغمى عليه أو مغمى عليه بالظبط. قربت منه بخطوات بطيئة ولكن كنت خايفة منه في نفس الوقت وخايفة عليه. فضلت أصاحب فيه لغاية ما صحي وكان وشه طبيعي ولكن حاجة حصلت تماما. فأول سؤال سألته له انت كنت فين؟ لقيته بدأ بيعيط على غير العادة بتاعته وهو بيقول البنت. قلت له بنت مين يا؟ قال لي اللي كانت معاكم امبارح. قلت له مالها؟ قال لي دي اللي بتظهر لي وما سبتنيش طول الليل امبارح. دم نشف وقتها من اللي هو قاله. وقلت له هي ازاي يعني؟ لقيته بقى فضل يتهته في الكلام كده وهو بيقول هي اللي بتظهر لي وبتقول لي الأوضة اللي جوه وبتطلب اللي احنا نسيبوها في حالها. قلت له بهزار طب بص انسى اللي حصل وانا هطلع احكي لبابا اللي حصل واوعدك البت دي مش هتظهر لك تاني. طلعت احكي لبابا اللي حصل وكان على وشه علامات من الذعر واكتملت بعلامات تانية لما لقيت امي بتصرخ في المطبخ فجرينا عليها نشوف مالها. لقيتها بتقول لا الاكل بتاع امبارح كله كأن الضيوف محدش لمس حاجة فيه، ما كانش كأن محدش كل خالص منه. بعدها لقيت وش ابويا اصفر كده فقالت له انت مخبي حاجة؟ فقلت له انت مخبي حاجة يا بابا؟ هو ايه اللي في الأوضة اللي ده بيحصل؟ فجريت على الأوضة اشوف في ايه وكانت طبيعية جدا، ما كانش في حاجة في الأوضة. بس وقتها لاحظت ان الدولاب متحرك من مكانه شوية، فولعت النور وحركت الدولاب لقيت حفرة كبيرة والحفرة دي جواها زي القفل كده او قفل كبير. فبصيت لابويا وقلت له ايه ده؟ بص في الارض وهو بيقول ده يا بنت قفل لو اتفتح جواه دهب وياقوت ومرجان
وكان المفروض في شيخ هيجي يقرأ عليه عشان يتفتح، بس حصل اللي حصل. أكيد اللي ظهروا لكم دول عمار المكان أو عمار البيت زي ما بيقول. في اللحظة دي فضلت تصرخ وتقول له عفاريت في بيتنا؟ يعني احنا كنا قاعدين مع عفاريت امبارح؟ لقيت بابا بصلها وقال لها اهدي يا نعيم اهدي، هما مش هيظهروا لك تاني لو الحفرة دي اتردمت. فبصيت لبابا قلت له مستني ايه؟ طب ما تقفلها واردمها. قال هردمها بس محتاج شوية حاجات. وفعلا ابويا قفل الحفرة دي او ردمها ومن ساعتها ما عدناش بنشوف اي حاجة بتظهر ليا ولا اخويا، ولكن كنت بحس بيهم. ممكن مجرد احساس، ولكن الاحساس بشع، احساس بيروح لما الشيوخ بتيجي، وكل فترة بيقروا قرآن لغاية ما اختفوا خالص من البيت. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة وقصة النهاردة. لو عجبك قصة النهاردة متنساش الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتعليق منك ليصل كل جديد، وشكرا والسلام عليكم.